يعطيكم العافية. اليوم رح نبلش ب lines and planes، ما حنكفي بدرس السبيس أكيد، رح نبلش بالسكشن تبعيت lines and planes بعد ما خلصنا vectors. أول شيء رح ناخده هو رح نعمل revision كيف طلع equation ل straight line in space. رح ناخد الكيسز اللي ممكن يقطعوا معنا ورح نحكي عن كم شغلة خاصهم بالستريت لاينز. أول شيء equation of a straight line دائما لحتى أنا أطلعها بحاجة لشغلتين، بحاجة ل directing vector وبحاجة ل given point. بحيلا فورم بحيلا كيس لحتى اطلع ايكويشن لستريت لاين بدي دايركتنج فيكتور وجيفن بوينت. الفكره انه كيف اقدر احصل عليهم لهدول الدايركتنج فيكتور وللجيفن بوينت. اول شيء اذا عندي دايركتنج فيكتور في دي يعني دايركتنج فيكتور اوف ذا لاين دي عنده coordinates A B and C وبوينت A عندها X A Y A Z A موجوده على اللاين دي. equation of a line دي بيكون عندها الفورم x equal at plus x of a, y equal bt plus y of a, z equal ct plus z of a, where t is a real number. هيدي اسمها parametric equation of a straight line. a, b and c هن ال coordinates لل directing vector. x a, y a, z a هن ال coordinates لل given point يلي كنا عم نحكي عنهم بالاول انه بدي directing vector given point بعمل substitution بيطلع عندي الايكويشن او البارامتريك او an parametric equation of a straight line. هلا هون example عندنا directing vector of a line D عنده coordinates 1 2 minus 1 عندنا point A 3 5 1 an equation of a line D x equal m plus 3 y equal 2m plus 5 z equal minus m plus 1 بس عملنا substitution 1 2 minus 1 1 2 minus 1 3 5 1 plus 3 plus 5 plus 1 انا نقيت m تكون هي البارامتر اللي فيكم تنقوا اللتر يلي بدكم اياه. هلا هون راح اخذ cases اذا انا عندي a straight line passing through a point A and parallel to another line D prime. معنى الايكويشن لللاين D prime x equal to t plus 1 y equal t minus 1 z equal t plus 3 t belongs to r ومعنى point A هي 1 1 2. اذا بدي اطلع ايكويشن للاين يكون parallel على D prime وبيمرق بال A، شو يعني D and D prime are parallel؟ يعني they may have the same directing vector. فبيجي بقول له directing او undirecting vector of a line D في يكون هو ذاته directing vector للD prime. كيف جيب directing vector للD prime؟ الكوفيشنتس للبارامتر يعني 2 1 1 2 1 1 فبصير معي الدايركتنج فيكتور للدي مع البوينت مثل ما عملنا بعمل سبستيوشن 2 1 1 وبعوض البوينت بلس 1 بلس 1 بلس 2 where m belongs to r. هلا السكند كيس اذا كان عندي a line through two given points A and B بدي اطلع ايكويشن لستريت لاين AB. اكيد كلكم بتعرفوا اذا انا بدي اطلع ايكويشن للاين AB الدايركتنج فيكتور المنطقي تبعه لللاين AB هو الفيكتور AB. فهون لاجي اقول انا الفي دي بيكون هو الفيكتور اي بي، طلع كوردينيت لفيكتور اي بي 1 minus 1 0 4 minus 2 2 2 minus 3 minus 1 صار معي دايركتنج فيكتور ومعي 2 بوينتس بنقي حيلا واحده منهم او A او B بيطلع اللاين دي عنده x equal هون 0 يعني 0 بلس 1 انا نقيت البوينت A y equal 2t plus 2 و z equal minus t plus 3 where t belongs to r. اكيد في حدا ينقي البوينت B بتصير x equal 1 y equal 2t plus 4 z equal minus t plus 2. بالثيرد كيس اذا عندي a line D perpendicular to two intersecting lines وبيمرق ببوينت A، هدول اللاينز هن D prime D double prime. هلا الفكره كيف بدي اطلع equation للاين D يكون perpendicular على two intersecting lines. هذا الشيء قطع معنا بالكروس برودكت. قلنا انا اذا عندي اثنين فيكتورز عملت لهم كروس برودكت الريزلت تبعيتهم هي فيكتور جديده بتكون بيربنديكولار على البلين يلي فيها هدول التو فيكتورز. فانا دائما بس بدي فيكتور يكون بيربنديكولار على تو انترسكتنج فيكتورز بعمل لهم كروس. الكروس بتوين تو فيكتورز دائما بيعطيني فيكتور بيكون بيربنديكولار عليه. فانا اذا بدي يكون بيربنديكولار على دي برايم ودي دبل برايم باخذ الدايركتنج فيكتور للدي برايم دايركتنج فيكتور للدي دبل برايم بعمل لهم كروس برودكت الريزلت تبعيتهم بتكون هي دايركتنج فيكتور لللاين دي اللي انا عم دور عليه. هلا هون قلت في دي هي في دي برايم كروس في دي دبل برايم، ما عملت الديترمينانت والكروس لانه عملناها قبل كثير ما بدنا نضيع وقت، فبتطلع هون هي minus 3i plus 3j plus 3k. So the directing vector VD coordinates له هن minus 3 3 3. وقت اجي بدي اعوض هون بقدر اعوض minus 3 3 3 مثل ما انا عملت، وبيقدر حدا يقسمها كلها مثلا على 3 ويعوض minus 1 1 1 لانه نحن عم ندور على دايركتنج فيكتور حيلا واحد. minus 3p اخذت البوينت انا A اللي معطيني اياه given 1 2 3 ف minus 3p plus 1 3p plus 2 3p plus 3 انا نقيت البارامتر يكون letter p where p is a real number. هلا
How to check if a point belongs to a straight line؟ إذا أنا عندي line ومعي point بدي أعرف إذا هيدي البوينت على اللاين. أكيد الخطوة الأولى إنه أعمل substitution للcoordinates of the point in the equation of the straight line 1 1 1. بعمل لهم substitution وطلع ال values of t. أنا عندي 3 equations. لتكون point belong to a line لازم يكونوا كل ال values of t اللي بيطلعوا من 3 equations are the same. لنشوف بهذا الاكزامبل. أنا عوضت أول ال x1 طلع معي t equal 0. عوضتها بالسكند ايكويشن طلع معي t equal 2. ما عادش بكفي، اعطيتني وحده 0 ووحده 2، يعني the point doesn't belong to this straight line. لتكون belong لازم كلهم يطلعوا نفس الفاليو. هلا كيف طلع intersection between two straight lines d prime and d double prime؟ اذا معي البارامتريك ايكويشنز لهم انا راح اشتغل على هدول اللاينز d prime و d double prime. كيف طلع intersection بيناتهم؟ بعمل solve لسيستم، هيدا سيستم وهيدا سيستم، بعمل لهم solve x equal x, y equal y, z equal z. بتصير 2t plus 1 equal m plus 1, t minus 1 equal to m minus 1, t plus 3 equal minus m plus 3. بحطهم بسيستم 1 and 2، باخذ اول اثنين، قلنا system 2 equations 3 unknowns حكينا عنها قبل، بحل اول اثنين وبعمل تشيك بالثالث. بحل اول اثنين system 1 and 2 بتعطيني t equal 0 and m equal 0. هلا هدول values اللي طلعوا معي بعمل لهم substitution ب 3 بتطلع رايت مضبوطه، يعني معناتها the two lines intersect in a point. لحتى اطلع هيدي البوينت او بعوض t equal 0 in d prime او بعوض m equal 0 in d double prime، ما بتفرق. فبعوض t equal 0 in d prime بيطلع عنا 1 minus 1 3، 1 minus 1 3 which is the point سميتها B، هي 1 minus 1 3 هي الانترسكشن between d prime and d double prime. هلا هون بالاكزامبل كان واضح الانترسكشن عندي لانه عنا هون 1 minus 1 3 1 minus 1 3 same point، يعني كان فينا دغري نعرف for t equal 0 and m equal 0 the two lines intersect in a point 1 of coordinates 1 minus 1 and 3.